أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أعيذك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد من شر ما تجد أعيذك بالله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد من شر ما تجد। ये दुआ पढ़कर मरीज़ पर दम करें, अल्लाह के फ़ज़ल से उसको शिफ़ाए कामिला मिलेगी इंशाअल्लाह।